25 بنقول 1 25 2 25 3 25 صار 100 3 صار 100 مين عنده زاد؟ في كل يوم خميس من كل أسبوع يتجمع المئات في أحد زوايا منطقة وسط البلد بالعاصمة عمان من هواة اقتناء الطيور والتجار في مزاد لبيع الطيور وبالأخص حمام الزينة. بنقول 1 45 2 50 مسكرين بنقول 1 50 2 50 3 60 صار 60 بنقول 65 بنقول 1 65 2 65 3 70 مسكرين. هذا الكلام السليم. يصرخ أحدهم بسعر أولي لسعر جوز الحمام، ثم تبدأ المنافسة ليسري هذا الجوز من الحمام على المشتري الذي دفع أعلى سعر على الطير المعروض، وقد تصل أسعارها إلى عشرات الدنانير وأحيانا إلى مئات الدنانير من الأنواع المختلفة بأحجامها وأشكالها وألوانها. صاروا 220 صاروا 220. مين عنده زاد؟ شغالين ومدفوعين. صاروا 220. ال 220 مين عنده زاد؟ علي 220. البير صف مين؟ 30. لا بدك تقول 250. صاروا 250. بنقول 1 250 2 250 3 صاروا 250. وينظم هذا السوق بعد صلاة العشاء من كل يوم خميس، ويضم الأغنياء والفقراء وميسوري الحال من هواة تربية الحمام. مزاد أسبوعي بيصير يعني الناس الهواة زي ما أنت شايف، اللي بيحب يشتري، اللي بيحب يبيع، اللي بيحب يمارس هواية، اللي بيحب يتعرف على الشباب، أصدقاء بتشوف بعض وتعرف على بعض وهيك شيء. خلال هذا المزاد رأينا هناك عدد من الطيور وصلت إلى مئات الدنانير. نعم في طيور توصل لمئات الدنانير. الطيور مثل الخيل، يعني في إشي منها مؤصل وفي إشي منها مواصفات وفي منها يعني علم بحد ذاته. هذا نتعرف إليك وتحكينا عن هذا المزاد. إبراهيم أبو محمد. المزاد والله شغلة حلوة بتجمع الناس وبيلتقوا مع بعض، تعرفوا على بعض. بيجينا ناس من برا طبعا من الضفة، من السعودية، من الكويت، شايف، وبنتفرج على هالحمام. في شغلات يعني غريبة عجيبة، شايف كيف، وهي بس بيشتري ببيع الواحد. تحكينا عن الحمام الموجود، يعني نلاحظ أن هذا الحمام يقدر بعشرات الدنانير ومئات الدنانير. هو الحمام يعني عدة أسعار، في مواصفات للحمام، شايف عليه، في أنواع بتوصل 1500 ليرة، عرفت، في ب20 ليرة، في ب30 ليرة، فأنواع مواصفات. هذا بصير كل يوم خميس، والله زي ما انت شايف لمة الشباب وبنشوف بعض وبنشوف على الهواية اللي احنا بنحبها. بنلتم باشخاص ممكن انه طبيعة شغلنا ما بتسمح لنا الا يوم الخميس نشوف بعض. زي ما حكيت لك بنمارس الهواية. ممكن يكون انت عندك نقص في نوع معين من الطيور ما بنلاقيه في السوق، ممكن هون نلاقيه بسعر منافس، ويعني هي لما زي ما انت شايف ومعظم الشباب. الله يمسيك بالخير. هذا مزاد كل خميس بنفتحه، نعمل مزاد، نقيم مزاد. اللي عنده طيور بيجيبها وببيعها في هذا المزاد. كل خميس بينزلوهم عندنا الشباب وببيعوا. نعم، يعني خلال أسبوع كم يتم بيع جوز من الطيور؟ مشكل على هوا السوق، يعني شيء بنباع له 15 جوز، 20 جوز، 30 جوز. يعني نلاحظ أنواع غريبة من الطيور، بالإضافة أنها توصل أسعاره إلى عشرات الدنانير بل مئات الدنانير. هاي طيور زينة، كلها طيور زينة يربوها بالبيوت. نعم. هواة الطيور بربوها بالبيوت عندهم. مزاد لبيع الطيور في منطقة وسط البلد الذي يكون كل يوم خميس من الساعة 7 ولغاية 10 مساء بشكل أسبوعي. طبعا نلاحظ أن هذه الطيور قد يصل سعرها خلال هذا المزاد إلى عشرات الدنانير بل إلى مئات الدنانير. من منطقة وسط البلد، محمد الفايز، الحقيقة الدولية. بنقول 1 35 2 35 3 35 40.
بيقول